السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي معاكم حمزة قناة حموزي 565. فيديو جديد اليوم راح اعلمكم كيف تنزلوا Steam وكيف تعملوا حساب Steam. طبعا طريقة جدا سهلة. بتفتح على جوجل، بتفتح موقع Steam، Steam، بعدين بتروح على install Steam، بعدين ببلش يفتح معك الملف او الرابط install Steam. هادي الاشارة دغري بدخلك، بس اضغط عليها بيحمل معك ملف مساحته 2 ميجا بس، يعني مش كتير كبير. بنزل عندك هون صغر هذا، تمسك هذا تنزله هون. انا اصلا عندي اياه من اول. تنزل هذا، بيجيك هذا، تفتحه، تفك الضغط عنه، next. هون بتختار اللغة شو بدك اياها، انجليزي، فرنسي، عربي. لا فيش عربي، بس انجليزي والباقي اللغات. هون بتنقي وين بدك، وين بدك تثبت Steam، يعني على ال C ولا على ال D او على ال F، زي ما بدك انت نزله. انا احطه على ال C. هاي install. هون ببلش يتحمل معانا. هون هذا الصح، ما بتفرقش اذا بدك تحطه ولا لا. هذا قصده انه لما لحد ما تضغط finish يفتح الموقع، فمش قصة. هاي finish، هلا لحاله بفتح. هاي هلا فتح معانا Steam وببلش يحمل معانا. طبعا هاي هيك جهز معانا Steam، وصار يقولنا انه لازم نعمل حساب. هلا اذا عندك حساب بتحط الاسم هون، الاسم هون وال password هون، وبيشتغل معك كل شيء. اذا ما عندك حساب تعمل على create free account، ببلش يفتح معك هيك، تكتب له الايميل تبعك. طبعا شباب الايميل يلي انا راح اجيبه، راح اجيبه من الجوجل. طبعا من لما تفتحوا الجوجل بيطلع عندكم من هون، هون بيكون مكتوب ال Gmail تبعكم. هاي هيك copy. هو المفروض انه يكون اتنين، هون ال email وال email address confirm your address، اللي هو بدك تحط نفس الايميل هون مرتين. هون بتحط له continue، هون بتقول له I am not robot، هون بتقول له هون continue. هون ببلش يعمل معانا ال verify your email، اللي هو انه عملية يعني انه انشاء حساب. بتقول له هون بقول لك waiting for your very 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 free. المهم طبعا شباب بعد ما يصير هيك بدك تاخد اللي هو الايميل هذا، اللي هو الايميل اللي انت حطيته في الموقع، وتروح تشوف من وين انت ماخده. يعني الايميل هذا اللي انت حطيته راح يرسلوا لك عليه كود، بدك انك تعمل قبول. انا جايبه طبعا الكود من الجوجل، او جايب الكود من هون. بعد ما تفتح الجوجل تفتح على كلمة Gmail وبفتح لك Steam. هذا الرابط اول واحد، بقول لك هون verify my email address، تعمل له عملية قبول. هون بقول لك ايميل، هون بقول لك هون تقول له continue. هون بقول لك اسمك في Steam، Steam account name. احنا بدي اقول له ها. هون بده يقول لك اكتب ال password يلي بدك اياه. مثلا انا بدي اكتب هاي كلمة سر. هون بتقول له continue. هون بعد ما انشأت حسابك لازم تدخل عليه. كيف بدك تدخل على حسابك؟ من هون بدك تقول له sign in with account my name، الاسم يلي هلا انت كتبته بدك تكتبه هون. بعد ما تكتب اسمك هون وكلمة السر هون، تحط sign in، وهون ببلش يدخل معك الحساب تاع ال Steam. يلي زبطت معاه الطريقة يعمل like. طبعا شباب هيك بيكون فتح معانا ال Steam زي ما انتم شايفين. هون توصلوا بعد ما تفتحوا هاي القائمة بدك تبحث عن اللعبة، بتفتح على ال store، بعدين على ال search مثلا بدك تكتب Rainbow مثلا او Rocket League او انت اللعبة اللي بدك اياها اكتبها ونزلها وبس. هذه كانت طريقة تحميل ال Steam زي ما انتم شايفين. طبعا هذه بتحبوا تحذفوها احذفوها، بتخلوها خلوها، مش قصة. طبعا شباب يلي زبطت معي الطريقة يعمل لنا like. زبطتش معي الطريقة يكتب لنا شو صار معه، يكتب لنا المشكلة في التعليقات. وبس، السلام عليكم.